شوفوا اصحابي، راه الخطة تبدلات. اش هاد الخطة؟ انا دابا ما فاهم والو. مالك ومالي تعادلوا معنا وخلاو لينا القلب يطلع ويهبط. والله حتى تحيدات الحلاوة ديال كاس افريقيا. الركراكي راه خدام، ولكن دابا خاصو يراجع الحسابات. يحاسب شكون؟ راه دخل 11 وما داروا والو. انا كنقولها وبالصريح، ما تخليناش معلقين. 5-4-2. اويلي، خمسة دفاع، هذه ولات حصار. راه دخل 16 لاعب في الفكرة ودخلنا 11 في الملعب، بقاو غير كيتفرجوا بحال القراعي ديال الخاوي. دابا عندنا اربعة ديال النقاط، الا ربحنا ندوزو الاولين، الا تعادلنا نشوفوا مالي، والا خسرنا نمشيو بحالنا. الا لعبنا في طنجة 190 درهم الطريق وزيد فوق 500 ديال ال ticket. هادشي ما بقاتش كره ولا استثمار. حنا ماشي غير جمهور، حنا المغرب. ربحنا ولا تعادلنا، الراية ديما طالعه. مبروك علينا اصحابي، 3-0. زامبيا خرجت من ال terrain وهي ما فاهمه شنو وقع. هذه المرة ما كان لا حسابات لا calculatrice، النتيجة واضحة: سيطرة، تركيز وأهداف. التغييرات دارت الفرق. آجي نسميوهم بالاسم. أمرابط كان ثقيل وعنده صعوبة في إخراج الكرة، ودابا سي إبراهيم تحرر وبين على أنه سيكون نجم هذا الكان. إكراد ومسينة فالدفاع سد الباب بالمفتاح، لا اختراق لا صداع، الدفاع واقف. الأداء تبدل من الأول للآخر، ضغط عالي، تمريرات وتركيز. هادشي سميتو فريق. دوزنا للدور الموالي وبجدارة واستحقاق، ماشي صدفة، خدمة وتخطيط. تحية للطاقم التقني، صح أخطاء وصغر صوت المحبين، وتحية للجمهور، الدعم ديالكم دار الفرق. دير like و abonner وقول لنا فال comment، شيبي وماسينا رايك، وواش غنكملوا بهذا المستوى؟